السلام عليكم. انا اليوم وعدتكم باش انني ندير فيديوهات. ايوا اش غنقول لكم، هذا الفيديو درتو على قبل الناس اللي كيعانيوا من الضعف الجنسي ومن النحافة، يعني اللي ضعاف في الجسم ديالهم. و... وهذا العصير هذا مقوي بزاف بزاف لواحد الدرجة اللي ما كتصوروش. انا براسي كنشربه، يعني واحد الدرجة، يعني ما كتخيلش. المهم بلا ما نطول عليكم بزاف، نبداو ب نبداو بالمقادير اللي نحتاجو لهذا العصير، وكنتمنى يكون يعجبكم على بركة الله. المهم ما تنساوش ابوني وما تنساوش جيم. اللي عجبو الفيديو ما عجبوش مرحبا، ماشي مشكل. المهم بسم الله نتوكلوا على الله. كنحتاجو معلقة ديال السكينجبير، كنحتاجو الماء تقريبا على حسب بغيتي يعني العصير يشربو معاك العائلة، بغيتي تشربو بوحدك على حسب، نصف ايطرو او ايطرو. المهم كنحتاجو سكينجبير، كنحتاجو البنانة، يعني كنحتاجو تقريبا واحد معلقة، يعني على حسب معلقة من لافوكا كنديروها حتى هي في الماء. كنحتاجو نص معلقة ديال القرفة، هذه القرفة كنحتاجو نص معلقة كنديروها. كنحتاجو يعني واحد تقريبا واحد 50 غرام، او على حساب يدك ديال الحمص، يعني كنرشوها في الماء. يعني بحال هكا. كنحتاجو نص معلقة ديال زريعة الكرفس، زريعة الكرفس حتى هي كنعملوها بحال هكا. هذا هو العصير. وواحد الحاجة أخرى، يعني ماشي غادي نشدو داك العصير وغنعصروه دابا ونشربوه، ولا نو، غنخلوه حتى للصباح إن شاء الله مرقد بحال هكا حتى للصباح. عادا نشدوه ونعصروه ونشربوه على الريق، كاس كبير على الريق، وما نفطروش حتى من بعد واحد ساعة المكانة تقريبا. عاد نفطر، لأن هذا العصير أقسم بالله لأنه مفيد بزاف للقدرة الجنسية أول حاجة، وكيزيد في الحيوانات المنوية اللي الزوج ديالك يعني كيحتاج الحيوانات المنوية. كيمشي عند الطبيب كيقول لي خاصك يعني حيوانات منوية، أو يعني عندك الحيوانات المنوية قليل. هذا كيقوي في الحيوانات المنوية، وكيقوي في القدرة الجنسية، وكيقوي في يعني وكيزيد في الوزن. وكنتمنى يعني تستافدوا من هذا العصير لانه مفيد، ومفيد حتى لصحة الناس اللي كيلعبوا لاصال. يعني هذا العصير راه مفيد بزاف للناس اللي كيلعبوا لاصال. يتبعوا واحد الشهر تقريبا، والله تيقولوا لك اصحابو كيضرب البروتين ولا كيدير البراوات ولا